السلام عليكم، this your boy Big Reaction. رجع عليكم ولاد ب réaction جديدة كالعادة والعوايد، جديد موجود، Big Reaction موجود والفوضى موجودة. الاولاد مادام فما جديد تلقاوني في وجوهكم، وحتى كان ما فماش جديد راهو باس فما القديم، هذا ما يمنعش. Dark Boy هبط لنا track الاولاد جديد، clip officiel. Hold up، wait a minute، let's go نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا، نشوفوا شنو هي اللغة. الاولاد كنا نعرفوا Dark Boy déjà، مازلنا كي كملنا له البوم كامل، réaction ات منظمه، كان ما تفرجتش ادخل اتفرج bro. والبوم hard than motherfucker الاولاد، برجولية زدنا اكتشفنا لي Dark Boy الحبايب ال rythme تاعو كاسح، مش حتى في الخدمة انه فما برشا خدمه، حتى في الموزيكا bro، ديما مهايبيك، ديما مشنك، ال beat ديما hard، ال flow كيف كيف، ساعات فما swing ات، lyrically ما يخيب الجملة. Donc تفهم اللي الحبايب عنده فاش قاعد يقدم ويخرج للعباد. هذا ما يمنعش الاولاد نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا، نشوفوا شنو هي اللغه، نشوفوا شنو هي ال vibe اللي قادمين عليه. جاي مش نعملوا جو، جاي مش نتفردوا. Let's go، يلا بينا صاحبي، يلا. ناس كل كيف كيف ديما رد بالي، بيت نشيخ لما لقيتش راس مالي، ناس تسب ونحك في اسناني، حد ما يحب يولي كيفك خونا، ما عادش تقولي مني ماني توتو باسا باسا تحكي كامل، انا ندور في سيجارو بروسكي توسكي، شارع ديما موجود معروف دامي، بلاش احساس توا وضع الالي، تغني الزبي في توتو بيني، ابي كلاسيك بلاك بيري، انت تبقبق تحت اقدامي، دقدق باب حب يتحداني براني. طريقة الكتيبة بتاعه bro، الحبايب تكنيس، الحبايب تكنيس، اسمع لي، كل ال bars ورا بعضهم، كل شيء ورا بعضه صاحبي، فهمت كيفاش؟ لكن العباد bro كل اللي يجي يقول لك والعباد تحب تولي كيفي، والعباد تحب تفك لي، والعباد حد ما يحب يولي كيفك bro، حد ما يحب يولي كيفك، صدقني حد. ابي كلاسيك بلاك بيري، انت تبقبق تحت اقدامي، دقدق باب حب يتحداني برانيكم تحب حد قدامي، تو نحكي كان كاش قدامي، جبتي ماكس حط كل من تالي، تجيش تعرف كل تحب من تالي، تعرف توا مشكل البارح، فقت اليوم نك مشت البارح، اليوم كافيار فما رشت البارح، اي كونتاكت مع الكاش مسارح، كي توصل يولي ويرتبوا في السيرة، عشنا سفرينا ضحكنا كي داوينا. سمعتوا شقال؟ كي توصل يولي ويحبوا يركبوا في السيرة bro. That's a fact صاحبي، that's a fact، ديما نحكيو فيه الموضوع. قد ما توصل قد ما العباد tout simple، مش حتى الموضوع انت باش تولي تحكي عليك. سواء بالباهي ولا بالخايب، والخايب باش يكثر، حتى وكانك انسان باهي الخايب باش يكثر bro. الله غالب، كي توصل البارح فقت اليوم نك مشت البارح، كافيار فما رشت البارح، اي contact مع الكاش مسارح، كي توصل يولي ويرتبوا في السيرة، عشنا سفرينا ضحكنا كي داوينا، عايش مع العوان بلولي ما تعاويت على الوليدة، نعمل في راب وشني بيني دار، في بالي تهرب كل minimal، واصلوا نعطي في ال minimum، استناني نخرج من شبكة، dark web حاجة غريبة في الشبكة، عنكبوت كل حصلته في الشبكة، شاطر فكر باقي وحنين في الاباتئ، احنا نيران انتم نباتات، تحبوا الحديث وانا ديما لم démissionné، لا ما عندي شي زملاء، راب هذا اللي نحكي عليه bro، هذا اللي نحكي عليه، ال beat ات اللي يخدم بيهم ياسر hard الاولاد، يعني حتى ولا هنا نحسوا ال vibe ماهوش نتاع Dark Boy نتاع العادة، Dark Boy ماهوش شانع كالعادة، بالعكس تحسوا كلي في mood راني قالق، هبط track وانا قالق، صورت كليب وانا قالق، حاجة في الخفيف، كنت beat اما bro. اسمع صح في الشبكة عنكبوت كل حصلته في الشبكة، شاطر فكر باقي وحنين في الاباتئ، احنا نيران انتم نباتات، تحبوا الحديث وانا ديما لم démissionné، لا ما عندي شي زملاء، راب زبي ماشي نطيش في ال poubelle ات، تسمع في الناس انت عمارة منال، عبارة ماناش فرصة المعامعة معانا ما جاش، قولي كيفاش ما عادش نبطل هيدي جونتا ل11، هولا هولا عندي ليلي مبولا، دور في سما فوق بورا، ناس نحب في قبورات، هولا هولا عندي ليلي مبولا، دور في سما فوق بورا، ناس نحب في قبورات. Hard bro حاليا hard، ماشية العملية، مستمتع bro، انا واحد من الناس مستمتع حلو باب المطار كيما حلينا ببرادس في طرح المكشخة والاهلي finale، طلع عسان وانا في جيبي دينار، ها تخمم مفرد قول بولت بي. فاهمك bro، طلع عسان وانا في جيبي دينار bro. فما برشا عباد الاولاد راهو كلي يوصلوا شوية، عرفت كلي كيما نقولوا فما طرف fame ولا هكا، كلي فما طرف معرفة وكذا. Tout simplement العباد طول تبدا تقاسي هكا، تحط في مخاخها اللي الحبايه بفلوس كالتراب و c'est bon، تحركت الامور وجو باهي. وهو كيما قال لك ينجم يوصل rappeur راهو حتى يطلع فوق ال scène وعنده عباد يسمع فيها وفوقه دينار بالرسمي bro، tout simplement صح. تحلم كشخة والاهلي finale، طلع ع ال scène وانا في جيبي دينار. ها تخمم مفرد قول بولة بيار، جينا من البارم ونفيزو مليار. She's obsessed with me، جاوب اسرع من اللي قول نكور في الريال. ما عادش عيني مخي معايا شيني جوينة معايا شيلي بلاد تحتي مش يروح جيجي نخرج ما نرجع امي تجيني راب تاع صغار. اللي سمعتها كعبة بلاد تحطيم اللي اكثر حاجة واقعية. تخمم مفرد قول بولة بيار، جينا من البارم ونفيزو مليار. She's obsessed with me، جاوب اسرع من اللي قول نكور في الريال. ما عادش عيني مخي معايا شيني جوينة معايا شيلي بلاد تحتي مش يروح جيجي نخرج ما نرجع امي تجيني راب تاع صغار قول شم السيسي ناس تموت وناس نخرج ما نرجع وامي تجيني bro. اسمع برجولية حلمة كل بشر محصور لنا صاحبي والله، كلي بالرسمي ما عادش ترجع، وكان عايلتك يجاو انتوما، انا ما نجيكو يجاو انتوما مرحبا. نخرج ما نرجع امي تجيني راب تاع صغار قول شم السيسي ناس تموت وناس تديسي free غزة ونيكم ام السيسي بيسات تحرقوا لي بلاد تحتي مش يروح جيجي نخرج ما نرجع امي تجيني راب تاع صغار قول شم السيسي ناس تموت وناس تديسي free غزة ونيكم ام السيسي. Free غزة ونيكم ام السيسي يا bro صحايبي، كان العباد ناس يا free غزة و free فلسطين صاحبي. يدي البقية تاع برا نقولوا فيها اخويا وتذكروا بها في العباد، ودارك بوي كيف كيف يذكر حتى وكان هيك شفتها bro، كلمة هي كلمة juste كا وغزة free غزة جملة bro اشطر بار صاحبي من المفيد. اتذكر صاحبي، تذكر صاير في غزة، تذكر بالقضية bro، حاجة باهية، حاجة باهية على الاخر صاحبي، حاجة تخليك تشجع عليها اكثر واكثر. وفرد الوقت نيكم ام السيسي بالرسمي خاطرو طحان، خاطرو من غير ما نفسر لكم ما انتم تعرفوا. تتحرقوا بطحين نتحرك طايحة العينين، حكيتها مرة اللي فاتت، مرة هذي يضرب في اثنين، مرة هذي مشكل اخرين، مرة هذي نيكم الكل، مرة هذي يعني رادت بيبي، مرة جاية نسكروا بالكل. امي تدعي وتوسي على الكل، ليلة بيت في استوديو وتنطل، وانا نلحم ناس على الاخطر، باقي نحلم ونمشي على الحفر، كبر في القطن مش باش تفهم. باقي نحلم ونمشي على الحفر، كبر في القطن وماكش باش تفهم. bro العباد اللي كابره في القطن ماهيش باش تفهم بالرسمي فاش قاعد يحكي، ماهيش باش تحس فاش قاعد يحكي، فهمت كيفاش؟ ماشي ونحلم صاحبي نعفس على حفر ما فما حتى مشكل، ماكش باش تعفس على حفر برك، حفر ونار صاحبي وقزاز واللي تتخيلوا في مخك باش تخليك تاقف، اما فرد الوقت ما لازمكش تاقف. اما مادامك عايش في القطن انت bro ايش باش تحس من حتى كلمة من اللي يقول فيه؟ That's a fact bro، هذيك حقيقة صاحبي. ديما نقول فما رابوريات راهو ما يفهموهم كان اللي عايشين كيفهم ولا عاشوا كيفهم tout simplement. نسكروا بالكل، امي تدعي وتوسي على الكل، ليلة بيت في استوديو وتنطل، وانا نلحم ناس على الاخطر، باقي نحلم ونمشي على الحفر، كبر في القطن مش باش تفهم، انا من ال système مش باش تسلم، حضر سنة باش تحفظ اسمي، نفس ورا نفس مش ناوي شنسمن. هولا هولا عادي ليلي مبولا، دور في سما فوق بورا، ناس نحب في قبورات. هولا هولا عادي ليلي مبولا، دور في سما فوق بورا، ناس نحب في قبورات. يسمع bro كيما قلنا الولاد، كيما قلنا حاجة خفيفة bro، اما فرد الوقت hard صاحبي، ليك العادة والعواد الحبايب كيما قلنا التكنيك نتاعو مختلف bro، ال flow نتاعو ماهوش هو بيدو، مرة هذه كيما قلنا تحس فما هكا feelings خارجه من عنده هو اللي هو بيدو كلي قالك، فهمت كيفاش؟ فما vibe اللي خرج لك انا قالك انا مكرز انا كذا، كل مرة باش تحس بحاجة، مرة هذه تحسوا كلي بالرسمي ما عادش عيني tout simplement صاحبي. الكلام اللي قالك الكلام اللي قلته لك قبل، اما المرة هذه يضربوا في اثنين خاطر مش كيما قبل، فهمت كيفاش؟ Donc صاحبي لهنا تفهمك اللي سيب لك ال vibe نتاع القلقه، ما فضل الوقت ما قلقكش خاطر ال vibe في الخفيف صاحبي، مشي لي beat hard bro، فما برشا détails، حاجة شبابه الولاد، وكليب خفيف في دارك بوي حوس هو وصحابه صاحبي، هذاك هو المطلوب bro، هذيك هي الموسيقى اللي حاجتنا بها، هذا ما يمنعش الولاد. هكا نكونوا كملنا دارك بوي Hold Up السيد كيف ما قلنا، ونقعد ديما نقول وكل réaction نذكر فيها الحبايب bro، كان تفرج فيا يبدي ديما القدام صاحبي، ديما موزيكا وكثر لنا من موزيكا، راك قاعد كيما نقولوا تصنع في اسمك بشوية بشوية صاحبي، هذا ما يمنعش bro. Déjà العباد نتصور تعرف الشيء هذا، خاطر نسمعوا في موزيكا hard الولاد، نسمعوا في موزيكا ماهيش معاندة، موزيكا ماهيش تقليدية ولا كذا، وفرد الوقت كيما نقولوا عندهم دايده déjà موجود. Donc تفهمك اللي بالرسمي قاعد يحارب وقاعد يعفس على حفر، اما كي تجي في وقتها صاحبي. هذا ما يمنعش الولاد. هكا كله كملنا réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش ارائكم، كومنتارياتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe تاعكم خاصه. مرحبا بكم على انستغرام بيجي مات reaction 22 minuscule، وال lien في ال description. يا bro نقرا خفيفه، تلقى روحك غادي، ما نفش تستنى. عندكم تيك توك، بقشيش، كل شيء موجود، وبيجي reaction موجود، والفوضى موجودة بقدره ربي. 7 على 7 الولاد، كان ما فماش جديد راهو فما القديم صاحبي. المفيد رياكسيونات بقدره ربي ديما موجودين. ما نساوش موضوع العاده، موضوع الاهم، قضية فلسطينيه، اخواتنا فلسطين، نذكروا بالقضية وندعموها باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وابدا، و peace يا الرجله، peace.